نتعمق في اللهجة التونسية. وينك اخويا؟ شني حالك؟ لاباس؟ امك لاباس؟ خواتك لاباس؟ تجيو بحذانا تاكلوا كسكسي بالمحكك وحتى بالوزف زاده، ما نقولوش لا. عندنا زاده البركوكش بالقديد بنين. تعال لي هنا، ما تعرفش بركوكش بالقديد؟ صباح خير يا عصام، ايش حالك يا خويا؟ لاباس؟ ليه خاطر عيط لك من قبيلة ما لقيتكش، وينك؟ ليه شي جيت باش نعيط لك، شنو نقول لك؟ راهي يو عملت لنا كسكسي بالصبارس، يا تاكل صوابعك وراه كليتهم الكل، ما خليت فيهم حتى شيء. انا قلت خلينا شوية يعمل حسابنا. لا لا سامحني منك، لا شنو من قبيلة وانت تقول لي ما عنيش ما عنيش، ما يهمنيش فيك انا. هيا كهوتو كليتو كليتو، واش عندي باش نقول لك؟ ما عندي ما نقول لك. بالشفا. اني والماكله ما حنيش صحاب. en plus فما ماكله تقلق شوية واللي هي اي حاجة فيها graisse، والحقيقة اني ما نستحملش، في ساعة ما تلعب عليا دوخه ونتعب. هيك علاش de préférence ما نتعشاش في الليل. حاكلك دقه على عينه يا اختي، ليه الحق وه هكا تعمل. محمد ماني عيط له باش يفطر مش.